Merci. Bonjour كن، كيفكم اليوم؟ اول شيء تنكون كثير positive، يعني كان هيدا ال prime احلى بكثير من ال prime اللي قبله. Okay، هيدي شو انت thank you، يعني اذا top 1 بهداك يعني شو بدك تكون هلا؟ اكيد انه في ناس غنوا كثير حلو، ناس وسط، ناس اقل شوي، بس انا بالنسبة لي ما كان في ناس كانوا بالمرة او كارثة، اللي هو which is good الحمد لله. واصلا نحن صرنا ب prime set، يعني ممنوع بقى يكون في ناس حالتهم عاطلة. اللي بيبقى طالع خيفان من قطعته، اللي بيبقى طالع هو بسابق تصور وتصميم انه انا قطعتي صعبة وقطعتي بتخوف وقطعتي كذا، هيدا بيوصل لمطرح بحس حاله انه مش قادر يقول مزبوط لانه الخوف مسيطر عليه. Okay؟ بيعرفوا حالهم اللي عم بحكي عنهم. لانه لو في داعي انكم تخافوا، نحن بنخاف قبلكم. نحن اللي عم نشتغل معكم القطع، بنعرف اذا انتم فعلا قادرين تقولوا ايه او لا. واذا انتم اليوم بعد كل هالوقت صار لنا مع بعضنا مش قادرين توثقوا فينا، مشكلة كمان. يعني وقتها بنكون عم نشتغل مع حدا استاذ موجود معنا، وهالاستاذ بيقول لنا انه it's okay، منيحة، كثير حلو، كثير ظابطة معكم، كثير لبقت لكم، لازم توثقوا بهالشخص لانه هذا الشخص بهمه انتم تطلعوا حلوين وكمان بهمه حاله. يعني انا ما بقبل يقولوا انه انا مش عارفه اعطيتكم غنية او انه صعبة او او او. يعني مثل ما انتم عم تخافوا على حالكم، انا كمان بدي خاف على كل استاذ فينا بخاف انه يكون مش عم ينجح معكم. وقتها انتم بتنجحوا نحن بنكون عم ننجح. اول شيء قلته اللي هو كان اعلى شيء بالغنيه كان احلى شيء غنيته، مزبوط او لا؟ حضرت حالك امبارح؟ فتت بجنن، قلت انا نشكر الله مدوزن، مزبط امورك، صايب الطبقة. والقصص الاوطى حسيتك نقزان فيهم وخيفان فيهم، مزبوط او لا؟ زحزحوا شوي. ايه طيب نحن وقت انا بكون خيفانه من الطبقة، لا بس لا ما بقى حسيت هالشيء يعني من قبل بال prime يعني. بال prime شو مروان حسيتها عالية عليك؟ لا يعني بس نطلع على ال prime وبس نكون عم نغني نحن ايه. يعني معك حق 100% انه على الحماس وعلى الجمهور وكذا بطل تحس بشيء. مش قصة بتبطل تحس، انت صايبه بس انت عتلان همها. وقتها بتطلع بتزبط معك على stage بترتاح نفسيا. مثلا مروان من الناس اللي حسيتهم كثير مرتاحين بال prime، يعني مبين بال attitude تبعه كيف كان واقف عم بيغني كيف كذا، كان كثير مبين مرتاح. حسسني بوجهه لاول مرة، لاول مرة بشوف بوجهك هيدا التعبير، كنت حسيتك مرتاح، يعني حسيتك طالع مالك اللي عم تعمله. لزوم لكل ال panique اللي عملته قبل ال prime. نجحت بالتحدي يعني؟ نجحت بتحدي الطبقة، بس لانك كنت متوتر كل الوقت حسيتك انه يعني كان فيك تكون مرتاح كثير اكثر. يعني بس مرق اول قطوع وغنيت اكثر شيء عالي، كنت انا فكرت هون بدك تولع الدنيا، لانه انت حبيبي الغنية وال impact على الناس وهيك كثير حلو، بس انا لانه بعرف تفاصيل في الجمل اللي كنت عم بتغنيهم انت وحدك كنت عم تعطيني اياهم كثير احلى بالتمرين. ايهاب ونسيم كانوا كثير حلوين. انت زعلانة منك من شغله وحده بس. عين. لا شو صار معك؟ تحمست على الزقفه وهيك فتت بالجو عشتها. عباس كان حلو، كان حلو، بس مش هيدا اللي اعطيتني اياه قبل، يعني مش هيدا اللي ناطرته منك. كمان انت يمكن تحمست زيادة؟ لا. شو؟ ما سمعتش نفسي. ما سمعتش نفسك، okay. وحنان كنت احسن من قبل، يعني في effort. علي كمان كنت احسن من قبل، شانتال احلى، بس بعد بدي اشوف الطرب عندك هيك مدعوك اكثر. Okay. انيس ومابيل not bad، حلو، بس انيس كان فيك تكون احلى بعد، يعني انيس؟ ايه ايه انا ما لحظة بس بلشت بأنيس. Okay، فيك تكون احلى، يعني حسيت كمان مطرح كنت ملبك بشيء، ملبك بركي بالنوتات الواطيين. لا لا لا، كنت كثير مرتاح بهذا التابلو، بس changes اللي كانوا زعجيني، كنت بعد الميكرو وبحافظ على الطبقة، بعد الميكرو برجع بحافظ على الطبقة، كان كثير. Okay، مابيل كنت مهضومة، يعني الغنية فيها قصص تلبق لك، يعني الراب كان لذيذ، ال dance كان كثير حلو. بعد اكيد بتعرفي انه بدنا نشتغل اكثر على المغنى. مين بعد ما حكيت عنه؟ حدا مغطى وجهه ومخبى عيونه ومش قاشعينه. شو صار؟ لا في شيء بدك تقولي لي اياه؟ لا. Okay، كمان هيدي من الناس اللي كانوا متوترين كثير من الغنية قبل، لانه بعت لنا همها، مع انه كنت كثير عم بتغنيها حلو بالتمرين. ما كنت مش منيح، بس انه انا متوقعه منك انت اكثر. يا حبك على قلبي تسلل. برشا برشا يا مدلل، برشا برشا حبك على قلبي تسلل، برشا برشا يا مدلل حبك على قلبي تسلل، من عيني لو ردت تروح جسمي وروحي تتعلل، انا حبي لك برشا وروحي والهنا وعطشان. ركز على الطبقة وفتح تمك. لما تدل صوتي واعي. وقلبي سلم لك عرشا وعقلي بحكمك يتأمل، حبك على قلبي تسلل، برشا برشا يا مدلل حبك على قلبي تسلل، من عيني برشا يا مدلل حبك على قلبي تسلل، من عيني لو ردت تروح جسمي وروحي يتعلل، انا حبي لك برشا روحي والهنا وعطشان، وقلبي سلم لك عرشا وعقلي بحبك يتأمل. ايوه thank you. يلا ايهاب. شفتوا شفتوا كيف عم بيغني تونسي حلو لو لبناني؟ شو برشا برشا. نحن كلنا واحد، كلنا واحد. برشا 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 حلوة برشا. الله. برشا برشا يا مدلل حبك على قلبي تسلل، برشا برشا يا مدلل حبك على قلبي تسلل، من عيني يا مدلل حبك على قلبي تسلل، من عيني لو ردت تروح حبي وروحك تتسلل، انا حبي للبرشا روحي والهنا وعطشان، روحي والهنا وعطشان، عباس. سلم لك عطشان وعمري وعمرك يتأمل، تروح جسمي وروحي يتعلل، انا حبي لك برشا روحي والهنا وعطشان. ايوه روحي والهنا وعطشان، وقلبي يسلم لك عرشا وعقلي بحبك يتأمل. برافو رافي. يلا رافي. لا تخلي دوسن دوسن. 4 5 6. برشا برشا يا مدلل حبك على قلبي تسلل، برشا برشا يا مدلل. ايوه حبك على قلبي تسلل، برشا برشا يا مدلل حبك على قلبي تسلل، من عيني لو ردت تروح جسمي وروحي تتعلل، انا حبي لك برشا روحي والهنا وعطشان، يلا علي سلك لك عرشا وعقلي بحكمك يتأمل. Why not? اكيد. يلا ركزوا مع علي اليوم، ركزوا تنشوف علي. مش ستة. 1 2 3 2 3 4. يلا يلا يلا. برشا برشا يا مدلل حبك على قلبي تسلل. ايوه علي. برشا برشا يا مدلل حبك على قلبي تسلل، برشا برشا يا مدلل حبك على قلبي تسلل، من عيني لو ردت تروح جسمي وروحي تتعلل، انا حبي لك برشا روحي والهنا وعطشان. مشيتوا في الرقص. ايوه بس بدك تنتبهي لي على صوتك من هلا ورايا. مدام ليلي امبارح. محاولة جيدة إن شاء الله. لا إن شاء الله خير. لا حلو حلو. يلا روق روق. 1 2 3 4 5 6. برشا برشا يا مدلل، برشا برشا حبك على قلبي تسلل، برشا برشا يعطيها جو جديد للغنية. برشا يا مدلل، برشا برشا حبك على قلبي تسلل، برشا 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 يا مدلل، برشا على قلبي تسلل، من عيني لو ردت تروح جسمي وروحي تتعلل، انا حبي لك برشا وروحي والهنا وعطشان، روحي والهنا وعطشان، من عيني سلم لك عرشا وعقلي بحبك يتأمل. برافو. يلا صغير الريح والهوى حرامي، يا خوف قلبي انسرق. سألت حنان قالت لي منيح، لأنه الجمعة الماضية وقتها كنت عم بتجرب غنية لا تخليني، أنت كنت عتلان هم وهيك، هي قربت وشوشتني قالت لي بيقدر عليها، وهلا سألتها قالت لي منيح. يلا فينا نجرب نحن البنات. يلا. على فكرة مش عالية بس لأنه راني ما نادم على مهما تكوني بعيدة عليا، راني ما نادم على الايام، هدروا انا فيك وفيا. اها ايه اها ايه لازم الجرح يبرد بالدواء. اها ايه اها ايه سهرة تكون جميلة يا الحبيبة او لا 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 لا. يلا قولي شانتال on va. برافو دينا. برافو دينا. دينا إلك مستعمل كثير برجولية. On va danser, oui c'est la vie, la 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 la. On va s'aimer, on va danser, oui c'est la vie, la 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 la. On va s'aimer, on va danser, oui c'est la vie, la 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 la. On va s'aimer, on va danser, oui c'est la vie, la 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 la. راني ما نادم على الايام، مهما تكوني بعيدة عليا، راني ما نادم على الايام، هدروا انا فيك وفيا. اها ايه اها ايه لازم بالجرح يبرى بدواء. اها ايه اها ايه سهرة تكون جميلة يا الحبيبة ولا لا لا لا. برافو شانتال. On va danser, oui c'est la vie, la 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 la. On va s'aimer, on va danser, oui c'est la vie. مابيل بدك تجربي؟ ايه طبعا ليه للبنات كمان. Oui c'est la vie, la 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 la. On va s'aimer, on va danser, oui c'est la vie, la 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 la. On va s'aimer, on va danser, oui c'est la vie, la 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 la. On va s'aimer, on va danser, oui c'est la vie. راني ما نادم على الايام. تنشوف. يلا. On va s'aimer, on va danser, oui c'est la vie, la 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 la. On va s'aimer, on va danser, oui c'est la vie, la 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 la. On va s'aimer, on va danser, oui c'est la vie, la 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 la. On va s'aimer, on va danser, oui c'est la vie, la la la. راني ما نادم على ليا مهما تكوني بعيدة عليا، راني ما نادم على ليا. دينا حنان غنوا معهم. هدروا انا فيك وفيا، إيه إيه لازم الجرح يبرى بالدواء، إيه إيه سهرة تكون جميلة ويا الحبيبة أو لا إله إلا الله. On va s'aimer, on va thank you، merci. يلا البلدان هون هلا رح حدا يسحب منهم تنشوف. انا جمعة الماضي قلت لكم تحضروا لنا كل حدا فولكلور البلد تبعه. بقى المشكلة علي ما حضر، اذا طلع هون هلا بلدك بدك تقوم تحضر لنا وتغني لنا. بقى رح نسحب، مين بده يسحب لنا اليوم؟ علوش علوش يلا علي. علي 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 علي. رح نخلطهم، رح نخلط الاوراق منيح، رح نخلط. okay يعني كيف اللعبة؟ بدنا نسحب البلد اللي بيطلع هو رح نعمل هلا الفولكلور تبعه، وكل جمعه بتعملوا لنا. حلو كثير بتعملوا لنا. حاطين كلهم لبنان ما هيك؟ حطيتهم كلهم لبنان. تا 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 حتى تا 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 فيها الجزائر، تونس، تونس، المغرب. يلا بقى ايهاب بدك تعلمنا شيء مغربي فولكلوري تراثي، نحن رح تعلمنا اياه مشان نعمل. حقول لكم مغربي، اغاني مغربية. خليني خليني بعيد، خليني ما بغيت نسهر ليالي، ما بغيت نشوف عذاب، فرحان وقلبي هاني، عايش انا والاحباب، خايف عليك ولا يعذبوك زيني ترانا، خايف عليك ولا يمحنوك قلبي ترانا، خليك بحال طير الحور ترانا ترانا، شرب من راس العين وتبات ما بقى. وطيها شوي، وطيناها شوي وعلمنا هلا مطرح ما فات الايقاع بدك تعلمنا تا نحن نرد عليك. خليني بعيد، خليني. okay يلا قلنا خليني، قلنا اياها مزبوط. خليني بعيد، خليني خليني بعيد، خليني أنا خايفك لا تبليني، أنا خايفك لا تبليني. لطيف لطيف لطيف، ناري ناري والمحبة ماشي بالزين. ايوه ايوه، ناري ناري والمحبة ماشي بالزين. ايوه ايوه، ويلي ويلي لطيف لطيف. الله. okay thank you شباب، ميرسي كثير. thank you. دا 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 دا. okay thank you. عنا على دلعونا وعلى دلعونا نسم يا والغرب الحنونه. فهمت عليك بس الموضوع سهل. طيب يلا قول. حلوة كثير. أنت في حل فزدني سقما، وافني جسمي واجعل الدم دما. روعة العاشق في ذل الهوى، وأينما استودع سرا كتما، ليس منا من شك علته، من شكا ظلم حبيب كتما. مروان شنطة عادي حد ما ضل خير. اسمعوا بدنا عليكم غنية. يا ليلي خبر، يا ليلي خبر، عيدوا. يا ليلي خبر عن حنيني، عن حنيني قلوبنا، قلوبنا، قلوبنا. يعني بتصير هيك يا لا اخر جملة مكتوب خبر عن حنيني قلوبنا.